commencer tout de suite. Donc, أول question يسقسيوني لكن إيه bon هو راهو en français mais أنا راح نترجم لدرجة أشا question نترجم et puis voilà. Donc أول question يسقسيوني أنا راجل ولا مرأة؟ مرأة en fait parce que أنا مرأة. Est-ce que كنتي راجل من قبل؟ non. وين نعيش؟ est-ce que يكون مرتب ولا مش مرتب؟ بون جينيرالمون يكون مرتب مي انا انسانه مانيش مرتبه بزاف دونك مرتب باسكو يكون مرتب كوا. اسكو في ريحه منتنا؟ نو ان فات شكون عايش في ريحه منتنا جوغ مش لهالدرجه. اسكو ديجا لقيت حوايج بيغيمي في شومبردي اي سا جافو وي. كي يقولوا طفل هادي بيزار ان باكم كي نكون غير في الشومبرا ايتو ناكل في الشومبرا دونك فوالا كاين حوايج منطيشهمش ليسونسيال. اسكو ديجا استعملتي لافابو في بلاصة التواليت؟ نو فات مش لهالدرجة. شكون يدير حاجة كيما هادي؟ جو جوج با. اسكو ديجا كليتي حاجة بيريمي؟ نو مي نحكيلكم لانكدوت. نعرف واحد كلا اندومي ميتا في 2012 اي لو بيغ انه ما صرالو والو. فوالا. اسكو ديجا كليتي ماكلة تاع حيوانات؟ نو مالغري عندي الكلاب بروبليم انو الكلاب تاعي ثاني ما ياكلوش ماكلة تاع الكلاب جونغ ميم لي كروكات تو سا جامي لا قبلهم. فوالا. نو ايه هذاك ما بلي حنموت بالضحك في نص الطريق. سينو كي يكونوا دي كيسيون فريمون بيزار نشوفو كيفاه نجاوبو عليهم مفرد. فوالا. اسكو ديجا كدي سمانة بلا ما تغسلي سنيك؟ بون اون طون نورمال نو بيان سور كو نو مي كي اوبيريت فراغ ما كنتش ميم با نوض ني دوش ني ريان دو تو بوندون كثر من سمانة فراغ. فوالا دونك وي باسكو ديجا صراتلي. sans laver tes cheveux oui. اني قلت لكم هاي غير على جال لوبيراسيون اون طون نورمال فراغ ندوش نهار بنهار ايتو. اسكو لقيتي اون روج طابي في وذنك؟ سا نو. الناس اللي وذنهم ديكولاس لا جو بو با سورتو في وقت لوتيك نقعد شتو الناس هكا نقعد نشوف لهم وذنيهم انا لداخل. ايش في ترو بيزار. اسكو كدي ما بدلتيش لي سوفيتمون تاعك اكثر من سمانه؟ نو لي سوفيتمون يتبدلو كل نهار يا جماعه. اسكو تتكرعي اون بريزونس دوطخ بيرسون؟ انا اصلا ما نتكرعش مي جونغ ساعات كي تشرب كازوس قادر تخرج وحدها دونك وي مي مش تكتع هاك ما يديرو الناس اصلا جونغ ما نتكرعش. اسكو تو بيت في البريزونس تاع الناس؟ مي نو فات تفاك. اسكو تتكيفي؟ انا ما نتكيفش مي كي كنت صغيرة ساعات كنت نشعل دي سيكارات لبابا باسكو كان يقولي واش تو باش تشعلو لازم تجبدو. دونك ما تكيفش. فوالا. اسكو تهكي البلايص انتيم تاعك قدام الناس؟ نو مي اون فيت لي دار هاد لي كيسيون سي ان غران مالان. نو شكون يديرك كيف سا؟ بيرسون. دونك اسكو ديجا ركدتي في بلاصة لي نورمالمون ما يركدوش فيها الناس؟ وي ركدت ديجا في لابلاج. نسيت وين ركدت ما شدتش بلاصة في بالي مي قادرة نركد في بلاصة مش بلاصة تاع ركدتو. اسكو ديجا نضتي في القياد تاعك؟ وي ثاني كي اوبيريت باسكو تقيد حاجاكم وما بدلتني غير ركدت هكاك كنت هذاك وين نضت من لانستيزي تو لي سوسيال. وي دوكو اسكو ديجا حكيتي على واحد اذا هو في وجهه ولا في ظهره ولا نو با وي في وجهه اون بلوس. ما جوجي با ما تحكموش
حاجة ما يجيب لي حسرات لواحد اخر. وي اسكو ضحكتي على واحد مهبول قادر دونك ندير وي. اسكو ضحكتي على واحد انديكابي؟ والله ماني من هالنوع، والله ماني من هالنوع. بصح البارحة درتها انا وواحد امي تاعي. ديزولي والله ما كانش قصدي. اسكو ديجا تقابلتي؟ وي. ايه تقدروا ديروا لو تيست en même temps que moi genre تجاوبوا وي ولا نو. تقدروا تجاوبوا في لي كومونتير وي ولا نو، ولا واش هما لي كيسيون لي جاوبكم اللي جاوبت عليهم هاد الحوايج. اسكو ديجا تقابلتي مع ان امي؟ وي. اي ça va être bizarre. اسكو ديجا ضربتي اون بيرسون مهبولة؟ سا نو الحمد لله enfin حاجة قلت عليها نو فات. اسكو ديجا ضربتي واحد اونتيكابي؟ نو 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 مانيش هكا، مش لهالدرجة. اسكو ديجا ضربتو جون بزاف تحاميتو في واحد؟ نو جامي. جو با كوم سا انا اصلا ما جيتش نتقابض. اسكو ديجا رحتي لوبيتال تالمو تقابضتي وضربوك؟ نو. اسكو ديجا بعثتي واحد لوبيتال؟ ماشي لدرجة لوبيتال مي كاينة واحد الطفلة جونغ غير كيما جيت ايتو فزي دارت لي لا ميزار اي با واحد النهار ضربتها. دارو لي استدعاء ايتو اي جونغ الطفلة جو جور elle était massacrée. بصح ماشي انا اللي ضربت، بون انا قلقت ضربتها مي ماشي بليش انا. المهم هما قالو بلي وجهها منعرف صرالو جي با كوا، بصح انا ما درت والو فوالا. دونك اوبيتال نو، بصح قالو داخت ايتو فراغ زادو عليها ولا. دونك اسكو ديجا كنتي اغريسيف جونغ اغريسيتي كالكان فيزيكمون تما ضربتيه ولا اورالمون ولا بالكلام جونغ بور لو بليزير؟ فيزيكمون نو جونغ جامي ضربت كالكان باسكو جيت نضرب الناس باسكو مانيش مهبولة على هاديك الدرجة. مي اورالمون سي فري كو ساعات كي نكون قلقانة ويبعثلي واحد ميساج نروح ناغريسيه غراتويتمون جوست باش نفرغ فيه الدمار. دونك وي اي سي ترو جينون. دونك اسكو ديجا ضربتو واحد ولا حكيتو عليه على جال لو فيزيك تاعو ولا ستيل تاعو، يعني كيفاه داير ولا كيفاه يلبس ولا جونغ النوع تاعو؟ وي اي شوي ديزولي. كاينه وحده اي جو جور كانت فري تايف دوكو كنت نضحك عليها. ديزولي شوفوا الحوايج هذو كامل درتهم كي كنت صغيرة، دوكا راني نادمة على حوايج كيما هكا. مانيش هكا انا يا دو باس والله. كش نهار نحكي لكم وتشوفوا بلي عندي الحق وزيد الطفلة هذه واحد النهار ضربتها بصح هي اللي شافتها. نو ماشي دوك نشوفوها ماشي قال حكرتها باسكو ما عندهاش ولا نو جوغ لاباس عليها هي اللي متعرفش تلبس فوالا ستيل تاعها يايف. يلا بوبا يلا بيبا يلا بيبا يلا بوبا يا بوبا ديما انتي تقعد معايا بزعماكم باش تشوفوا فيها. دونك خلونا نكمل. اسكو ديجا كنتي اغريسيف انفير كالكان على حسب لوريجين تاعو؟ نو هذه نو. non pas du tout. Est-ce que déjà تقيدي في بلاصة بوبليك؟ وي عصرا ما نتقيا ديجا مام تقيد على عباد جوغ تقيد على الشعبان تقدر تقيد على حاجة كما على رجل أستاذة تاع أونجلي واحد نهار تقيد على ذراع واحد. ليسونسيال. اسكو ديجا درتي بيبي في البوبليك برا جوغ برا؟ وي خطرة ما نفش بالايجونس هذيك البلاصة اللي كراف خلاتني وذاك النهار كي رحنا جوغ تقطع زروالي وكاينة واحد الكوتش بغي كثر خيرها
بلاصة بوبليك نو، غير إذا في لابلاج بغا الناس كاملة رايحة فيت، وإذا أبوال جامي. اسكو جا سرقتي في اماغازون؟ نو جامي سرقت في حياتي توكور، مش لهالدرجة جوغ صح درت حوايج مش بلا ما يصير. اسكو جا سرقتي كالكان؟ نو جامي. اسكو ديجا خربتي حاجة تاع كالكان بالعاني؟ نو جامي. اسكو ديجا عيطتي لواحد مسخرة بيه في التليفون؟ وادو بيجو كراف كنت صغيرة، ايه كان عندي واحد 15 16 نو 15 قل من 15 جو بونس. ليسونسيال وي. ما جا ما كناش نديرو حوايج كراف، جوست نتمسخرو اي سي با بيان نديرو هاد الحوايج. مانيش ان اكزامبل، انا بالي بلي درت بزاف حوايج مش ملاح، مي مانيش ان اكزامبل. بزاف ناس حيكرهوني من هاد لا فيديو، مي او موان نقول الحقيقة. اسكو ديجا خلعتي الناس كبار في لاج؟ نو مش لهالدرجة. اسكو ديجا كذبتي؟ وي شكون ما كذبش. اسكو تعرفي تسوقي؟ نو منعرفش نسوق، زعما بديت ندير في البرمي الصيف اللي فات مي ما كملتش باسكو ابخي مرضت اي تو، دونك فوالا كش ما نكمل الصيف هذا كي نغلطو قرايه. اسكو ديجا وصلوك دي رابيل دي فاكتور؟ نو باسكو اصلا ما عنديش دي فاكتور، باسكو مازلت ان بيبي. lettre d'huissienne non. ديجا قمرتي؟ نو جامي. اسكو ديجا خسرتي دراهم alors que tu pensais بلي رايحين يزيدولك؟ با وي جو صراتلي. اسكو الناس يسالولك دراهم؟ نو واحد ما يسالي دراهم اصلا ما نسلفش، جوغ شي حاجة تخليني نسلف جو سي با، جوغ جامي سلفت في حياتي. اسكو ديجا كنتي سويفي باغ ان بسيكولوج؟ وي ديجا رحت عند بسيكولوج مي جوغ كراف كنت صغيرة فريمون بزاف، جافي جوغ 8 ans هكاك. وي فوالا ان با كوم نورمالمون الناس كامل راهو يشوفو مي بون معناش ثقافة هذه في الجزائر، مانيش غندخل معاكم في هاد الدابا. اسكو ديجا درتي ان تريتمون ميديكال بسيكولوجيك؟ نو جونغ je suis pas folle en fait. Non بصح كاين الناس يدو دي antidépressifs et tout. انا non genre jamais درت فري ديبرسيون نو. اسكو ديجا دخلوك الانازيل جونغ يدخلوك للسبيطار المهبل؟ نو هذاك ما خصني فغير. اسكو ديجا عرجتي جونغ دوك الناس اللي كدور رواحهم ايتو؟ نو جامي. كواك هو ما عرجتش مي جي في كروار، يعني خليت الناس يامنوا بلي عرجت الوغ كو ما عرجتش، وهذيك جامي كدا. ليسونسيال مانيش انا كهضر كلنا. اسكو جا شربتي نطاري؟ نو جامي. لو كان جيت شربت نطار راني مت، مش شربت برك. ديجا كانت عندك مشاكل مع الحكومة ولا الدولة ولا لا جوستيس؟ نو جامي. اسكو ديجا رحتي لان تريبونال؟ وي ديجا رحت مي ماشي انا لي شارعوني جونغ. ديجا درتي تاتواج؟ نو انا يا مان جو با فان، جو با تاتواج. بكري كانوا يعجبوني مي درك انا. اسكو عندك دي بيرسينغ بلا تاع وذنيك؟ نو بيرسينغ عمبالكم ولا استرني ربي كنت باغية بيرسينغ انا اي جونغ كنت كراف باغية تو، بصح كنت باغية ندير تكلولا ايتو، وقت كنت باغية في لساني مي نو. قالت لي ماما نو رايحة تندمي ومن بعد شتو قالت لي شوفي من العام جاي لك مازلتي باغية ديري جونغ هي الوحيد اللي قالت لي لا بغيتي ديري تاع السطرة اي موا جي با انفي. ليسونسيال فاتو سمانتين عمبالكم كرهت الناس اللي مدايرين التخزين هنا تالمو كثرو، دونك قالت لي شتي لو كان درتي ذكرى كي ندمتي. دونك نو جو في ايفيتي نهضر بزاف اشاك فوا. اسكو عندك بيرسينغ في نو سيتي مالادو اي سيريو جو كومبرون با لي جون اللي يديرو هاد الحوايج. باين كراف في تسطر ايو
جونغ مشي بزاف ومع حركني هنا جونغ عاود تفلتيتو دونك نو باسكو ما عجبتش كي حرك عرفتو فوالا. اسكو ديجا كنتي اسكو ديجا سطلتي كيف ما كانش مبالنا بلي السيجار هذاك كان فيه باسكو بور لا بروميير فوا نشريوها ديراكتومون لي كوبان ما راناش لوين ما فين نروح نشريوهاتو اتكيفنا وكان فيه دونك فوالا فوالا مي ما كانش عمبالي فوي. اسكو ديجا رحتي لان رونديفو امورو يعني ان ديت جوغ تتلاقاي انتيا وصاحبك ولا كلكان اللي تعجبو لبعضاكم ويديرلك ان ريستو ولا ان تروك باغي اي جو جور جامي دارو لي عفسه كيما هادي اي جو شوكي ما تقيمونيش خلاص اي نو اي جو ديسو وانا نقول نو بغيت تمد فيا. اسكو ديجا خرجتي مع واحد لمصلحة وما كنتيش تشتيه وي شوف كيف تكسبليك عمالي هيرا بالكم الدراما من نو جوست كو يبالي ما نجي نشرح لكم لك هيك تكتب باسكو كنت فوت هذيك لا بيرسون من ريحة تعرف باسكو اليوم ما مبلاش ليسونسيال كانت سبب معنوي ماشي مادي جونغ كراف باسكو هذاك الانسان كراف بون مود اي تو جونغ يشتي يضحك الغنى من ناس وفوالا على جال هذيك لابسة ومن بعد لي لفتو ديزولي عم بالي بزاف ناس رايحين يجوجيوني ما تجوجيونيش يا ربي دوكو وي والله غير عجبت منكم مي بون وعدتكم بلي نجاوب كلش وبالصراحة دونك نجاوب ونسكت على روحي. اسكو ديجا خرجتي مع واحد عشان دراونا فهاد مي انا داروهالي فوالا. اسكو ديجا شتي انسان عريان وي ديجا اشاك فوا يبعثولي في انستغرام رواحة مهرايا جو كومبرون با واحد مطافوش يبعثلك لا فوتو تاعو عريان والله كو جو كومبرون با سي ديغوتون. اسكو ديجا شتي طفلة عريانة وي. اسكو ديجا دوشتي مع كش واحد راجل شغل نو جامي ميم مرة جامي انفيت انا كونترات الحكايات فوالا. نفس السؤال اسكو جا دوشتي مع طفلة نو سافا با و كوا اي سيريو البنات هذوك لي زعما صحابات يدوشو مع بعضهم يشوفو بعضهم مرايا فيكم اللوجة جو ولدي ديراكت انا ما نشتيش نشوف الناس عرايا ما نشتي يشوفوني عريانة نو دوكو. اسكو ديجا شفتي واحد عريان بلا ما يبغي هو جونغ بزاف عليه نو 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 ما سافا با ان فيت الناس اللي يقولوا وي فوزات نو اي والله كو راني عجبانة بزاف تاع لي ريبونس مي وعدتكم نعط كلش. اسكو ديجا قصتي جونغ لو كور تاع مرا واحدة اخرى نو مي سافا با راني قلتلكم نو بداو لي كيسيون يوليو بيزار. اسكو ديجا حلمتي عوايج بلوس دو 18 ans وي اي سي فرو بيزار. اسكو ديجا كنتي في علاقة هوموسيكسوال يعني مع مرا واحدة اخرى نو. اسكو ديجا درت genre des relations de non jamais في هذا الكوتي نفرحكم genre jamais درت عوايج بيزار في هذاك الدومين. اسكو ديجا خنتي وي عبالي راح تقولوا مي بون سي لا فيريتي بصح مباليش راك نسميوها فريمون ريان بون مانيش نمد في الاثر روحي دونك وي سي وي. اسكو جربتي وقدرتي تماسكي هذيك لانفيداليتي جوغ ما فاقولكش وي با سا ديفي ان شوز صح عجبت. اسكو ديجا في جرتك واحد خان مرتو نو اون فات
les animaux دير معاهم mais si t'es malade هذو فري نسمابل. اسكو ديجا بغيتي ديري دي رابور نيكروفيل هما الناس اللي يجديو مع الناس الموتى. مبريش منين جابو هاد الكلمات ومنين جابو هاد الافكار، ما اذا واحد مداير هكا راهو فريمون بول. اسكو ديجا درتي ولا بغيتي ديري دي رابور سكاتوفيل؟ ديجا مبريش نسمعنا هادوك نعوزو qui vit ou croit sur les excréments. يعني واحد يبغي يديرو عليه لوغ بيبي اي كاكا حاجاكم. مي سي ديكولاس، نو سي ديكولاس. جو جوج با العباد لي يشتيو هاد الحوايج، مي ا مون افي سي ديكولاس. اسكو ديجا درتي ريلاسيون كونسونغان؟ كونسونغان هي واحد مع اختو ولا مع باباه ولا مع خالو ولا جو هذو المحرمين كو. زين المحارم هي لا كونسونغينيتي. نو انكور لا كونسونغينيتي هي خوك فريمون ليسونسيال. اسكو ديجا شتيتي ان بيرسوناج تاع ديس انيمي؟ وي اول واحد شتيتو في حياتي سيتي ان ديس انيمي اسمه ايرودو تاع كيلاري. غير هذاك نهضر تاع لي فيديو برك نهضرلكم انا. اي دونك هذاك اول واحد شتيتو ويبالي دوك نشتيه. وي اسكو ديجا روحتي لان ليو سان؟ واه ديجا رحت بين المسجد، سينون ديجا دخلت الكنيسة باش نشوف دوك فهم دايرة. فوالا وي. اسكو ديري حوايج تاع الخير؟ وي مالفا ندير الخير في العباد ايدو، مانيش نقولكم راني ندير في الخير، مي مالفا نشارك في حوايج تاع خير. اسكو مالفا ندي دراهم؟ بون انا ما عنديش دراهم حتى نمد، مي مالفا نشارك جا نقول لماما ايدو. اسكو عندك كتاب تاع ديانوي؟ القرآن بيان سور كاين في الدار، عندي مام 3 تاعي. اسكو ديجا بارتيسيبيتي في جونغ تروحو تعاونو عباد ايدو؟ نو جو سي با نو. نعاونك بالدراهم مي نجي انا نعاونك نو فيت جو سي با. مانيش نقول جونغ بيان سور كو ستربي كاينين الناس يديرو هاد الحوايج، مي انا جامي درت حفسه كيما هادي. هذا واش قلتو. اسكو ديجا درتي في هاد ال7 ايام الاخرين اسكو درتي حاجه ممنوعه؟ نو جامي درت حاجه ممنوعه اصلا. واه جامي. اسكو شربتي شراب في هاد 7 نو 7 ايام؟ اسكو خبطتيها جون تكوني ايفا كسوسوا من سطلة ولا نو؟ سطلة نو نو بلو. اسكو درتي حوايج معاك شي واحد؟ نو. اسكو درتي نو يا فخل. اسكو رحتي المسجد؟ نو انا ما ندير العفسه مليحه، العفسه مش مليحه. اسكو كذبتي؟ نو جو جور ما كذبت فيها حتى حاجه. دوك
ماشي.